بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. رتب الآخوند الخراساني قدس سره كتاب الكفاية على مقدمة وثمانية مقاصد أصلية وخاتمة في الاجتهاد والتقليد. أما المقدمة فقد تعرض فيها الشيخ الآخوند الخراساني قدس سره إلى 13 أمرا من المباحث اللغوية والأدبية والمنطقية التي لها علاقة في فهم المسائل الأصولية. ولكن الشيخ الأنصاري قدس سره الآخوند الخراساني قدس سره يرى أن هذه الأمور ليست من صميم علم الأصول، ولذلك جعلها تحت عنوان المقدمة، وإن كان لا يستغنى عنها في فهم المسائل الأصولية، لكنها ليست من علم الأصول، وإنما هي مقدمات للمسائل الأصولية. الأمر الأول في المقدمة ما يتعلق بتعريف العلم وموضوعه، حيث اعتاد الكتاب والمصنفون قبل الدخول في أي علم من العلوم أن يقدموا مقدمة تشتمل على 8 أمور سميت بالرؤوس 8 لأنها كرؤوس للمطالب، ولكن المتأخرين من العلماء يكتفون ب3 أمور، ولذلك قال المناطق. ماذا يا اخوان بالأخير يسمعون الصوت؟ ولذلك قال المناطق أجزاء العلوم 3. أجزاء العلم 3: الموضوع والمسائل والمبادئ. الشيخ الآخوند الخراساني تعرض في الأمر الأول إلى الموضوع والتعريف. أما المبادئ فلم يتعرض لها في الكفاية، وقالوا المبادئ على نوعين: مبادئ تصورية ومبادئ تصديقية. توضيح ذلك: كل علم من العلوم يشتمل على مسائل عديدة تتكون من موضوعات ومحمولات. مثلا في علم النحو نقول الفاعل مرفوع، المبتدأ مرفوع، المفعول به منصوب. هذه المسائل المبحوثة في علم النحو أقاموا عليها أدلة في علم النحو من آيات قرآنية وشواهد من أشعار العرب. فهذه الأدلة التي أقامها النحويون على تلك المسائل، هذه الأدلة تسمى مبادئ تصديقية. فالمبادئ التصديقية هي الأدلة التي تطرح
لإثبات المحمولات للموضوعات في مسائل العلم، لأنها تؤدي إلى التصديق بثبوت المحمول للموضوع، ولذلك سميت مبادئ تصديقية. أما المبادئ التصورية فهي المباحث المتعلقة بتعريف وتحديد معنى الموضوع وتحديد معنى المحمول. فكل بحث لتحديد معنى الموضوع أو لتحديد معنى المحمول، كما لو بحثنا عن تحديد معنى كلمة الفاعل وبحثنا عن تحديد كلمة مرفوع عن معناها، فهذا من المبادئ التصورية. إذن خلاصة الكلام، كل علم يتكون من مسائل، هذه المسائل تتكون من موضوع ومحمول. فإذا بحثنا عن ماهية الموضوع وماهية المحمول وتحديد معناه، هذا يسمى شنو؟ بالمبادئ التصورية. أما إذا بحثنا عن دليل ثبوت المحمول للموضوع، هذا مبادئ تصديقية. هذا لن يتعرض له الآخرون في الكفاية. أما ما تعرض له الآخرون فهو الموضوع والتعريف. أما الموضوع، كلمة الموضوع تطلق ويراد منها عدة معان. المعنى الأول: الموضوع في مقابل المحمول. فحينما نقول زيد قائم فزيد موضوع وقائم محمول، هذا المعنى الأول. فالمعنى الأول للموضوع هو الموضوع في قبال المحمول. المعنى الثاني: الموضوع هو القيود والشروط التي تتوقف عليها فعلية الحكم المجعول، كالاستطاعة بالنسبة إلى الحج، فإن فعلية وجوب الحج تتوقف على الاستطاعة، والاستطاعة أصولا تسمى موضوع. ولذلك قالوا علاقة الموضوع بالحكم كعلاقة العلة بالمعلول. ما هو مرادهم من الموضوع؟ هو القيود والشروط التي يتوقف عليها الحكم. هذا المعنى الثاني. المعنى الثالث: الموضوع المراد منه العين الخارجية. مثلا حرمة شرب الخمر، موضوعها هو الشرب المتعلق بالخمر الخارجي، فهذا يسمى موضوع. المعنى الرابع للموضوع هو متعلق المتعلق، كما لو قال المولى أكرم الفقير، فإن الحكم هو الوجوب، متعلقه هو شنو؟ الإكرام، لأن الذي صار واجب هو الإكرام، ومتعلق المتعلق هو الفقير. هذا متعلق المتعلق الذي هو الفقير يسمى الموضوع. لحد الآن كم معنى بين؟ 4 معاني. المعنى الخامس للموضوع
وهو المقصود ببحثنا، وهو موضوع العلم. والسؤال هنا ما هو المراد من موضوع العلم؟ الجواب: حددوا موضوع العلم بتحديدين. التحديد الأول أن موضوع العلم، أي علم من العلوم؟ موضوع العلم هو الجامع بين موضوعات مسائله، الجامع بين موضوعات مسائله. مثلا في علم النحو الفاعل مرفوع، المبتدأ مرفوع، اسم إن منصوب، فنأخذ الموضوعات اللي هي الفاعل والمبتدأ واسم إن. ما هو الجامع بين هذه الموضوعات؟ أنها كلمة، لذلك نقول موضوع علم النحو هو الكلمة. هذا التحديد الأول. إذن التحديد الأول لموضوع العلم هو الجامع بين موضوعات المسائل. التحديد الثاني وهو التحديد الذي ذكره المشهور، حيث قالوا موضوع العلم هو ما يبحث في ذلك العلم عن عوارضه الذاتية. أي بعبارة أخرى، موضوع العلم هو ذلك الشيء المركزي الذي نبحث في العلم عما يعرض عليه، ما يحمل عليه. فهو يعني الموضوع هو النقطة المركزية التي تدور حولها أبحاث العلم، فنبحث عن عوارضه وأحواله. مثلا في علم الطب ما هو محور الأبحاث؟ هو الجسم البشري، نبحث عن أعراض الجسم البشري. في علم النحو نبحث عن أعراض الكلمة والكلام، وهكذا. لكنهم ذكروا عبارة في التعريف في تحديد الموضوع تحتاج إلى توقف، حيث قالوا موضوع العلم هو ما يبحث فيه عن عوارضه الذاتية. وهذه الكلمة يعني العوارض الذاتية تحتاج أن نتوقف عندها قليلا. فما هو المراد من العوارض الذاتية التي يبحث في العلم عنها؟ الجواب: العوارض الذاتية تتكون من مفردتين. المفردة الأولى كلمة العوارض، والمفردة الثانية الذاتية. إذن ما هو المراد من العوارض؟ الجواب: العوارض جمع عارض، والمراد من العارض هو المحمول على الشيء الخارج عن ذاته وذاتياته. يعني بعبارة أخرى، كل شيء يحمل على شيء آخر وهو ليس جنسا له ولا فصلا له، هذا يسمى شنو؟ عارض. فالعارض في قبال ذاتي باب إيثاغوزي في المنطق،
ذاتي تغذي هو الجنس والفصل. فالمحمول الذي هو من الجنس والفاصل كقولنا الإنسان حيوان ناطق، هذا يسمى عارض أو لا يسمى عارض؟ لا يسمى عارض. إذن ما هو العارض؟ المحمول الذي هو ليس من الذاتيات، يعني المحمول الذي هو ليس جنسا ولا فصلا. ومن هنا يتضح لك أن الكلام عن ذاتيات باب إيثاغودي في المنطق داخل في محل كلامنا أم أجنبي عن محل كلامنا؟ أجنبي عن محل كلامنا، لأننا نتكلم عن العوارض التي هي ليست من الجنس والفاصل، يعني ليست من ذاتيات الشيء. فالجنس والفاصل المحمول على النوع أجنبي عن محل كلامنا. طبعا ليش أركز على هاي النقطة؟ ليش أركز على هاي النقطة؟ لأن بعضهم جعل من أقسام العرض الذاتي هي ذاتيات باب إيثاغودي، وهذا صحيح أم خطأ؟ هذا خطأ، لأن العارض هنا هو في قبال الذاتي، فنحن لا نتكلم عن ذاتيات الشيء، وإنما نتكلم عن الأشياء التي تحمل على الشيء وهي خارج الذات وخارج الذاتيات. إذن هذا هو تعريف العارض. أما الذاتية، العوارض الذاتية، فما هو المراد من العوارض الذاتية؟ ذكر المشهور تحديدا للعوارض الذاتية وجعلوها مقابل العوارض الغريبة، ولكن الآخوند الخراساني لا يرتضي ما ذكره المشهور. فعلينا أولا أن نبين ما قاله المشهور، ثم بعد ذلك ننتقل إلى بيان رأي المصنف. فنقول أما ما اختاره المشهور، المشهور قسموا العرض إلى 7 أقسام، ولتوضيحها نذكر مقدمة. سنقول نقول مبدئيا الواسطة على 3 أنواع: واسطة في الثبوت، وواسطة في العروض، وواسطة في الإثبات. ما هو الفرق بين هذه الأقسام ال3؟ الجواب: أما الواسطة في الثبوت فيراد منها العلة في ثبوت شيء لشيء، العلة في ثبوت العرض للمعروض، بنحو يكون العرض ثابتا حقيقة للمعروض بواسطة هذه العلة. هل أوضح لكم مثال؟ مثلا النار واسطة في عروض الحرارة على الماء، فالعرض هو الحرارة، المعروض هو الماء، الواسطة والعلة هي شنو؟ النار.
ولذلك نقول الماء حار بواسطة النار. زين، الحرارة ثبتت للماء حقيقة لو مجازا؟ أنا أسألك سؤال، الماء حقيقة صار حار لو مجازا؟ حقيقة. فإذا الواسطة في الثبوت هي العلة في ثبوت العرض للمعروض ثبوتا حقيقيا لا مجازيا، كالنار التي هي سبب في عروض الحرارة على الماء عروضا حقيقيا لا مجازيا، فنقول الماء حار حقيقة. هذا تعريف علم، هذا للعلة في الثبوت. أما العلة في العروض، العلة في العروض أو الواسطة في العروض، عفوا الواسطة في العروض هي الواسطة في ثبوت العرض للمعروض، لكنه ثبوت مجازي وليس ثبوتا حقيقيا. يعني ايش راح يصير الفرق بين الواسطة في الثبوت والواسطة في العروض؟ الواسطة في الثبوت ثبوت العرض للمعروض حقيقي وهو إسناد حقيقي، أما الواسطة في العروض ثبوت العرض للمعروض وإسناده إليه إسناد مجازي. مثاله قولنا جرى الميزاب، فهنا أسندنا الجريان الميزاب، هذا إسناد حقيقي لو مجازي؟ مجازي. زين، بواسطة أي شيء؟ بواسطة الماء، لأن الماء جرى بهذه الواسطة، يعني الحال والمحل، نسبنا الجريان إلى الميزاب، فصار الماء الجاري واسطة في ثبوت الجريان للميزاب، فنقول جرى الميزاب. لكن هذا الإسناد حقيقي أم مجازي؟ مجازي. مثال آخر، زيد الجالس في السفينة التي تتحرك، حينما نقول زيد يتحرك، زيد جالس، نسبة التحرك إلى زيد حقيقية لو مجازية؟ مجازية، لكن بواسطة تحرك السفينة، فتحرك السفينة واسطة في ثبوت الحركة لزيد مجازا. هذه الواسطة نسميها واسطة في العروض. أما القسم الثالث اللي هو شنو؟ الواسطة في الإثبات، فالمراد منها الواسطة في علمنا بالشيء، كما إذا رأينا الدخان، حينما نرى الدخان نعلم بوجود النار، فالدخان واسطة لعلمنا بوجود النار، فهو واسطة لا في وجود النار وإنما لعلمنا بوجود النار، ولذلك يسمى واسطة في الإثبات. مثال آخر، الحد الأوسط في القياس المنطقي. ما هي فائدة الحد الأوسط؟ الجواب: الحد الأوسط واسطة لعلمنا بثبوت الأكبر للأصغر، يعني لعلمنا بالنتيجة، فهو واسطة في العلم، ولذلك يسمى واسطة في الإثبات. إذا لحد الآن كم قسم صار؟ واسطة في الثبوت، والمراد منها العلة في ثبوت شيء لشيء حقيقة لا مجازا. واسطة في العروض، وهي الواسطة في ثبوت شيء لشيء لكن مجازا. وواسطة في الإثبات، المراد منها شنو؟
للعلم بالشيء، الواسطة بالعلم بالشيء. طبعا أما الواسطة في الإثبات فلا كلام لنا فيها. الآن يحذفوها الواسطة في الإثبات، ماذا يبقى لدينا؟ واسطة في الثبوت وواسطة في العروض. هاي المقدمة واضحة إن شاء الله. إذا اتضحت هذه المقدمة قالوا العرض. أرجو أن تكتب هذا التقسيم حتى ما نتأخر بالمطلب. أنا كان نيتي أكتب على السبورة لكن الظاهر ما مهيئ، فأنت اكتب وياي هذا التقسيم حتى تصير المسألة واضحة. العرض إما أن يعرض على الشيء بواسطة، وإما أن يعرض على الشيء بدون واسطة. يعني عروض شيء على شيء إما بواسطة وإما بدون واسطة، أو اعكس الأقسام، قول إما بدون واسطة أصلا وإما شنو بواسطة. عروض شيء على شيء إما بدون واسطة مطلقا. يعني شنو مطلقا؟ يعني لا واسطة في الثبوت ولا في العروض ولا في الإثبات، بل يعرض عليه مباشرة. وإما أن يعرض على الشيء بواسطة. أما القسم الأول اللي هو شنو الأول؟ بلا واسطة، فهي اللوازم التي لا تنفك عن الذات، كالزوجية للأربعة. فحينما نقول الأربعة زوج، الزوجية عرضت على الأربعة، لكن عرضت بواسطة أو بدون واسطة؟ الجواب بدون واسطة، لا في الثبوت ولا الإثبات ولا العروض. لماذا؟ لأن الزوجية من اللوازم الذاتية التي لا تنفك عن الأربعة، ولذلك تحتاج إلى واسطة. لو ما تحتاج إلى واسطة ما تحتاج إلى واسطة. إذن هذا الشق الأول، وهو ما يعرض على الشيء بلا واسطة، كالزوجية على الأربعة، أي اللوازم الذاتية للشيء التي لا تنفك عنه. هذا القسم رقم واحد، خلي عليه رقم واحد. زين، نجي للشق الثاني اللي هو شنو الشق الثاني؟ ما يعرض على الشيء بواسطة. هذا نقسمه إلى 3 أقسام. ما يعرض على الشيء بواسطة يا نوع من الواسطة. كم نوع عندنا؟ 3 أنواع. ما يعرض على الشيء بواسطة قول في الثبوت، هذا أولا، في الإثبات ثانيا، في العروض ثالثا. فالشق الثاني اللي هو بالواسطة قسمناه إلى كم شق؟ 3. ما يعرض على الشيء بواسطة إما في الثبوت وإما في العروض وإما في الإثبات. وباعتبار أننا قلنا لا نتكلم عن الإثبات، فكم شق يبقى؟ واسطة في الثبوت وواسطة في العروض. زين، نجي للواسطة في الثبوت، هنسوي لها شقين. سوي لها الواسطة في الثبوت شقين، لأن الواسطة في الثبوت إما واسطة داخلية وإما واسطة خارجية. هاي الواسطة الداخلية والخارجية شقان من الواسطة في الثبوت. ما هو الفرق بين الواسطة الداخلية والواسطة الخارجية؟ الجواب: المراد من الواسطة الداخلية هي الجنس والفصل، والمراد من الواسطة الخارجية ما عدا ذلك كالخاصة والعرض العام وغير ذلك. التشخيص لحد الآن واضح إن شاء الله. يعرض على شيء بلا واسطة أو يعرض بواسطة، والواسطة إما في الثبوت وإما في العروض.
والواسطة في الثبوت إما داخلية وإما خارجية، والداخلية هي الجنس والفاصل، والخارجية هي ما عدا ذلك. زين، نجي الآن إلى الواسطة الداخلية اللي هي الواسطة في الثبوت الداخلية. نقسمها إلى قسمين: مساوية وأعم. الواسطة في الثبوت الداخلية إما مساوية للمعروف وإما أعم. المساوية شنو مرادنا بها؟ الفصل. والأعم المراد بها الجنس. ولا يوجد شق ثالث، اللي هو شنو الشق الثالث؟ الأخف. ليش لا يوجد شق ثالث؟ لأن الواسطة الداخلية إما جنس وفاصل، والجنس أعم والفصل مساوي، ولا يوجد أخف. هذا وين؟ في الداخلية. زين، نجي إلى الخارجية. طبعا هاي في الداخلية قسمناها إلى مساوية وإلى أعم. هاي المساوية رقمها رقم 2، والأعم رقمها رقم 3. فالرقم الأول شنو صار عندنا حسب هذا التسلسل اللي ذكرناه؟ الرقم الأول ما يعرض على الشيء بلا واسطة أصلا، هذا رقم 1. رقم 2 ما يعرض على الشيء بواسطة في الثبوت داخلية مساوية، هذا رقم 2. رقم 3 ما يعرض على الشيء بواسطة في الثبوت داخلية أعم. زين، الآن وين ننتقل؟ إلى الخارجية. الخارجية نقسمها إلى 4 أقسام. الخارجية نقسمها إلى 4 أقسام. القسم الأول المساوية. القسم الثاني طبعا المساوية راح تصير يا رقم 4. القسم الثاني الأعم راح تصير يا قسم 5. القسم الثالث الواسطة الخارجية الأخف، الجصة 6. والواسطة الخارجية المباينة الجصة 7. يعني الواسطة الخارجية نقسمها للمساوية والأعم والأخف والمباينة. المساوية يا رقم خلينا لها 4. الأعم 5. الأخف 6. المباينة 7. هذه 7 أقسام ذكرها المشهور. الآن لحد الآن احنا ذكرنا التقسيم. ذكرنا أمثلة أو لم نذكر أمثلة؟ لم نذكر أمثلة. الآن نجي إلى ذكر الأمثلة حسب الأرقام. سؤال جيد رتبين. أننا قلنا ذاتيات باب إيسا غودي لا علاقة لنا بها، الجنس والفصل ما لنا علاقة بها، فكيف جعلنا الواسطة الداخلية هي الجنس والفصل؟ يا يقدر يجاوب على السؤال؟ خوش سؤال لطيف يعني. الجواب هو شنو؟ أننا هنا قلنا العارض لا علاقة له بذاتيات باب إيسا غودي. العارض لا علاقة له بالجنس والفصل. احنا عندنا عارض وعندنا معروض وعندنا واسطة. العارض حينما عرفناه قلنا في قبال ذاتيات باب إيسا غودي، لكن الواسطة قد تكون من ذاتيات باب إيسا غودي. فحينما نقول بواسطة داخلية، الواسطة هي الجنس، الواسطة هي الفاصل، لا أن العارض هو الجنس أو الفاصل. لا، العارض في قبال الجنس والفاصل. صار واضح هذا الجواب؟ نجي إلى ذكر الأمثلة. أما رقم 1 وهو ما يعرض على الشيء بلا واسطة أصلا، فمثاله ذكرناه وهو الزوجية لل4 لأنها من اللوازم الذاتية لل4. مثال آخر إدراك الكليات للناطق. فإدراك الكليات للناطق
عرض بلا واسطة. هذا رقم واحد. زين، رقم اثنين اللي هو شنو؟ رقم اثنين ما يعرض على الشيء بواسطة للثبوت لكنها داخلية مساوية. قالوا ما يعرض على النوع بواسطة فصله، كقولنا الإنسان متكلم، فالكلام عرض على الإنسان بواسطة كونه ناطقا. فما هو العرض؟ العرض هنا ما هو؟ هو التكلم. المعروض هو الإنسان. زين، ما هي الواسطة؟ هي كون الإنسان ناطق. زين، هاي الواسطة داخلية لو خارجية؟ داخلية. مساوية لو أعم؟ مساوية للإنسان، لأنها فصل للإنسان. الناطق يساوي الإنسان. فالتكلم عرض على الإنسان بواسطة داخلية مساوية للإنسان وهي الناطقية. أما رقم 3 اللي هي الواسطة الداخلية الأعم، مثلوا لها ما يعرض على النوع بواسطة جنسه. يعني شنو مثاله؟ المشي عارض على الإنسان بواسطة شنو؟ بواسطة كونه حيوانا. فما هي الواسطة؟ الحيوانية. جن الحيوانية بالنسبة للإنسان هي جزء داخلي لو خارجي؟ داخلي. جن أعم لو مساوي؟ أعم، لأنه جنس للإنسان. فالمشي يعرض على الإنسان بواسطة الحيوانية التي هي واسطة داخلية أعم. كم مثال لحد بين؟ لا. نجي للقسم الرابع اللي هو شنو القسم الرابع؟ واسطة خارجية مساوية، كقولنا الإنسان ضاحك بواسطة كونه متعجبا. فالعرض هو الضاحك، لكن بواسطة شنو؟ بواسطة التعجب. والتعجب جزء داخلي للإنسان لو خارج الذات؟ التعجب خارج الذات. جن أعم من الإنسان لو مساوي للإنسان؟ مساوي للإنسان. لذلك التعجب واسطة خارجية مساوية. فالضحك عارض على الإنسان بواسطة التعجب الذي هو واسطة خارجية مساوية. القسم الخامس اللي هو شنو القسم الخامس؟ واسطة خارجية أعم. قال كالتعب العارض على الإنسان بواسطة المشي. يعني الإنسان من يمشي شنو؟ يتعب. فالعرض هو التعب، المعروض هو الإنسان. زين، ما هي الواسطة؟ المشي. زين، المشي بالنسبة للإنسان داخلي أم خارجي؟ لا جنس ولا فاصل، فهو واسطة خارجية. لكن المشي مساوي للإنسان لو أعم من الإنسان؟ أعم من الإنسان. لذلك هي واسطة خارجية أعم. كم قسم بينا لحد الآن؟ 5. السادس الأخف، كعروض الضحك على الحيوان بواسطة الإنسان. فنقول بعض الحيوان ضاحك، فالعارض هو الضحك، والمعروض هو الحيوان بواسطة الإنسان. والإنسان هل هو جنس للحيوان؟ لا. هل هو فصل للحيوان؟ لا. إذن هو داخلية لا خارجية؟ خارجية. جن أخف لا أعم؟ أخف. فهذا يكون مثال للعارض
بواسطة خارجية أخف، كعروض الضحك على الحيوان بواسطة الإنسان. بقى عندنا يا مثال القسم الأخير وهو السابع، وهو بواسطة شنو؟ مباينة، كالمثال الذي ذكرناه قبل قليل، وهو عروض الحرارة على الماء بواسطة النار. فإن العرض هو الحرارة، المعروض هو الماء بواسطة النار، والنار أجنبية عن الماء، مباينة للماء، فهي واسطة مباينة. هذه 7 أقسام ذكرها المشهور. سؤال: أي قسم من هذه الأقسام هو عرض ذاتي، وأي منها هو عرض غريب؟ سيأتي بيانه في الدرس القادم إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.